السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فيديو جديد، وإن شاء الله في الفيديو ده هنشتغل مع بعض كوفية بغرزة بسيطة جدا. ممكن طبعا تكبري المقاس اللي هتبدأي بيه وتشتغليها شال، طبعا حسب المقاس اللي انت هتختاريه. هنشتغل بالخيوط اللي قدامكم دي، الثلاث أنواع دول بياناتهم زي بعض بالظبط، عدد أمتارهم زي بعض، تفاوت بسيط جدا في الأسعار. أنا هشتغل بهيمالايا افريداي وهيمالايا افريداي بيبي لوكس وكمان برنسيس سوفتي. الشلة هنا 100 جرام، وكمان عدد الأمتار 250 متر. التلاتة 100% اكليريك. التلات أنواع خيوط تركي، أسعارهم قريبة من بعض جدا. الافريداي والافريداي بيبي لوكس تقريبا في حدود 24 جنيه، وجايبة البرنسيس سوفتي ب20. أنا هشتغل معاكم في الفيديو بإبرة مقاس 5 علشان الغرز تكون مريحة شوية، وكمان الكوفية تكون انسيابية في اللبس. هنشتغل مع بعض عينة صغيرة من الغرزة. أول حاجة هعمل عقدة البداية، وهشتغل عدد سلاسل بيتكون من مضاعفات رقم 9 أو رقم بيقبل القسمة على 9. اشتغلت سلسلة بتتكون من مضاعفات رقم 9، هنزود فوق العدد الكلي سلسلة واحدة بس. تمام. وبعد كده هنمسك من هنا وهناخد ارتفاع 3 سلاسل بداية السطر بتاعنا، وارتفاع غرزة العمود بلفة. هلف الخيط وهاجي على أول سلسلة بعد التلاتة، اللي هو 1 2 3، اللي هي رابع سلسلة هنا. 1 2 3 في السلسلة رقم 4 هشتغل عمود بلفة، وهنحسب طبعا الارتفاع عمود، يبقى كده معايا ارتفاع وعمود، يعني عمودين في بداية السطر. بعد كده هلف الخيط مرتين وهعدي سلسلة التانية، هاجي على تالت سلسلة وهدخل وهشتغل عمود بلفتين، اطلع من حلقتين في حلقتين في حلقتين. بعد كده هاخد 3 سلاسل 2 3، هاجي على السلسلة اللي بعد العمود بلفتين على طول، السلسلة التانية على طول، وهشتغل فيها غرزة حشو. ادخل جوه السلسلة كده هشتغل غرزة حشو. بعد كده هاخد 3 سلاسل، هلف الخيط مرتين، هاجي على السلسلة اللي عليها الدور اللي بعد غرزة الحشو، هدخل وهشتغل عمود بلفتين كمان، 1 لفتين في لفتين. دي بداية السطر بتاعنا. بعد كده هلف الخيط لفة واحدة وهعدي سلسلة 2 وهاجي على التالتة وهشتغل عمود بلفة. هلف الخيط هاجي على السلسلة اللي بعدها وهشتغل كمان عمود بلفة. كده الغرزة خلصت معايا، وهتتكرر بنفس الطريقة بالظبط. 2 عمود بلفتين، 3 سلاسل حشو، 3 سلاسل عمود بلفتين ورا بعض على طول، هفوت 2 سلسلة وهشتغل عمود غرزتين ورا بعض بالشكل ده. هنكرر بنفس الطريقة، هنحسب العمودين دول كأنهم هما العمودين اللي في الأول، هناخد بعدهم على طول لفتين على الإبرة، وهعدي غرزة 2 وهاجي على تالت غرزة وهشتغل عمود بلفتين، وبعدين 3 سلاسل 2 3، هاجي في الغرزة اللي عليها الدور وهشتغل غرزة حشو، وبعدين 3 سلاسل، هلف الخيط مرتين، الغرزة اللي عليها الدور تاني غرزة على طول هشتغل عمود بلفتين، اطلع من حلقتين في حلقتين في حلقتين. هلف الخيط مرة واحدة، هعدي غرزة التانية وهاجي على التالتة هشتغل عمود بلفة، هلف كمان مرة الغرزة اللي عليها الدور هشتغل عمود كمان بلفة. بصوا لو بصينا للشكل هنلاقيه اتكرر تاني. ادي مجموعة عمودين هنا في النص والمجموعة التانية. هنكرر بنفس الطريقة كمان مرة، هناخد لفتين على الإبرة، أعدي غرزة 2 وهاجي على الغرزة التالتة وهشتغل عمود بلفتين، هاخد 3 سلاسل، هاجي في الغرزة اللي عليها الدور على طول وهشتغل غرزة حشو، وبعدين 3 سلاسل كمان، هلف مرتين الغرزة اللي عليها الدور وهشتغل عمود بلفتين،
هلف الخيط مرة واحدة وهعدي غرزة التانية وهاجي على التالتة وهشتغل عمود بلفة، لفة كمان، والغرزة اللي بعديها عمود بلفة. لو بصينا كده هنلاقي الشكل اتكرر للمرة التالتة. تمام، لسه مجموعة واحدة هكملها وهرجع لكم نبدأ السطر اللي جاي مع بعض. اشتغلت المجموعة الأخيرة وباقي معايا في النهاية 4 غرز. خلاص، او بعد اخر عمود بلفتين باقي معايا 4 غرز بالظبط كده، العدد مظبوط معايا. هلف مرة واحدة، هعدي غرزة التانية وهاجي على التالتة هشتغل عمود واحد، والغرزة الرابعة والأخيرة اللي بعدها هشتغل كمان عمود. كده السطر الأول خلص معايا. بصوا منتظم جدا وماشي ورا بعض بنفس الترتيب والعدد مظبوط معايا. السطر التاني الغرزة بتاعتنا بتتكون من تكرار سطرين. السطر التاني هنشتغله لكن مش بالطريقة دي، هناخد ارتفاع برضو 3 سلاسل بداية السطر. هلف الشغل بتاعي، هلف الخيط، هاجي على الغرزة التانية على طول هشتغل عمود. اهي دي بداية السطر بتاعي. بعد كده هاخد 2 سلسلة. تمام، هاجي هنا شايفين الثلاث سلاسل وغرزة حشو 3 سلاسل شايفينهم اهو، دول اللي انا هشتغل فيهم. هاجي في اول فراغ بيكونوا الثلاث سلاسل اللي في الاول دول، هدخل هنا في الفراغ ده وهشتغل غرزة حشو. بعد كده هشتغل 5 سلاسل، 3 4 5. هاجي على الفراغ التاني هدخل جواه وهشتغل كمان غرزة حشو. بعد غرزة الحشو دي هاخد 2 سلسلة. بعد كده هلف الخيط، العواميد بس هي اللي ثابته معايا من اول الكوفيه لاخرها، يعني كل سطر بيقابلني غرز العواميد بشتغل فوقيها عواميد زيها ما بتتغيرش، السلاسل وعددها بس هما اللي بيتغيروا. بلف الخيط، باجي فوق العمود الاول بشتغل عمود بلفه، وباجي فوق العمود التاني بشتغل عمود بلفه بالشكل ده. بعد كده بكرر اللي انا عملته في بداية السطر بكرره، باخد 2 سلسلة بعد العواميد، باخد 2 سلسلة، باجي هنا على اول فراغ هو بيكونوا ال3 سلاسل دول، شايفين الفراغ ده، الفراغين دول هم دول اللي انا بشتغل فيهم. باجي هنا بشتغل غرزة حشو، وبعدين 5 سلاسل، 3 4 5. باجي على الفراغ اللي بعده وبشتغل غرزة حشو، وبعد غرزة الحشو باخد 2 سلسلة. بيقابلني بعد كده ال2 عمود، بلف الخيط وبشتغل فوق كل عمود عمود زيه. تمام، العمود التاني الشكل بقى كده. بكرر بقى المجموعات بعد كده بنفس الطريقة لنهاية السطر. وصلت لنهاية السطر واشتغلت عمود فوق العمود اللي قابلني، هلف الخيط. بعد كده اخر حاجة في السطر كانت الارتفاع، هلف الخيط وهاجي في السلسلة التالتة هدخل وهشتغل فوقيه عمود بلفة. كده السطر التاني خلص معايا. السطر التالت بيكون تكرار للسطر الاول، هنشتغل 3 سلاسل ارتفاع بداية السطر، وهنلف الشغل بتاعنا، هنلف الخيط والعمود التاني هنشتغل فوقيه عمود، وهنكرر بنفس الطريقة. هلف الخيط مرتين. كل شغلي بقى هيكون بعد كده خلاص احنا حطينا الاساس اللي هو السطر الاول، كل شغلي بعد كده هيكون في الفراغ اللي بيكونه ال5 سلاسل هنا وهنا، والعواميد طبعا زي ما قلنا بنشتغل فوقيها عواميد زي ما هي. تمام، انا لفيت الخيط مرتين اهو. هاجي هنا في الفراغ ماليش دعوة بالسلسلتين دول، مش هشتغل فيهم، انا بشتغل في ال5 سلاسل دول. هاجي هنا وهشتغل عمود بلفتين بنفس الطريقة اللي اشتغلناها قبل كده اهو. بعد كده هناخد 3 سلاسل، هنيجي في نفس الفراغ هنزل وهشتغل غرزة حشو، وبعدين 3 سلاسل، هلف الخيط مرتين وهنزل في نفس المكان وهشتغل عمود بلفتين كمان. بعد كده بيقابلني ال2 عمود، بلف الخيط وبشتغل فوق كل عمود عمود زيه، اول عمود، العمود التاني
اهو الشكل بقى كده. بعد كده نشتغل مجموعة كمان مع بعض. بلف الخيط مرتين، باجي في الفراغ بتاع ال5 سلاسل وبشتغل عمود بلفتين، 3 سلاسل، 2 3، وبعدين غرزة حشو وبشتغل 3 سلاسل كمان، بلف مرتين وبنزل على نفس المكان وبشتغل عمود بلفتين. دي المجموعة بتاعتي. بعد كده الاتنين عمود بلف وبشتغل فوقيهم 2 عمود زيهم. ده السطر التالت وهو تكرار للسطر الاول. هكمله وهرجع لكم نبدأ سطر جديد مع بعض. وصلت لنهاية السطر رقم 3. هنقفله مع بعض. اخر عمود اشتغلته هشتغل بعديه عمود فوق الارتفاع فوق السلسلة رقم 3. هلف الخيط وهاجي في السلسلة التالتة وهشتغل فوقيها عمود. هنبدأ السطر الرابع، والسطر الرابع بيكون تكرار للسطر التاني. هناخد ارتفاع 3 سلاسل وهلف الشغل بتاعي، هلف الخيط وهاجي على العمود التاني هشتغل فوقيه عمود بلفة. معايا بداية السطر ارتفاع وعمود بلفة. بعد كده بشتغل 2 سلسلة، باجي بقى على الأماكن اللي بتكونها 3 سلاسل قبل غرزة الحشو، وبعدها باجي وبقفل بغرزة حشو كمان، وبعدين بشتغل 5 سلاسل ورا بعض، 4 5. باجي في الفراغ التاني وبشتغل غرزة حشو كمان، وبعدين 2 سلسلة والعمودين بلفة فوقيهم عمودين بلفة زيهم. أول عمود والعمود التاني بنكرر بنفس الطريقة. بعد الاتنين عمود بشتغل 2 سلسلة، باجي في أول فراغ هنا بيكونوا السلاسل هنا ال3 دول، بدخل وبشتغل غرزة حشو. بعد كده 5 سلاسل، باجي في المكان التاني الفاضي ده بدخل وبشتغل غرزة حشو، وبعدين 2 سلسلة والعمودين فوقيهم عمودين. السطر التاني كله بيتكون من سلاسل وحشو والعواميد فوقيها عواميد زي ما هي بالشكل ده. تمام. وبنفضل بقى نكرر بنفس الطريقة. سطر بنشتغله السطر اللي هو بيتكون من عمود بلفتين وحشو وعواميد عادية، والسطر التاني بيتكون من سلاسل وحشو وعواميد عادية. بنفضل نكرر لحد ما نوصل للطول اللي احنا عايزينه. الجزء اللي انا اشتغلته اهي بداية الكوفية بتاعتي. بصوا الغرزة جميلة جدا في الخيط ده كمان، حلو قوي، عجبتني جدا الخيط. واشتغلته بإبرة 5 مع ان الخيط يعني مقترح عليا إبرة مقاس 4، لكن انا اشتغلت بإبرة 5. الخيط يستحمل ان انت تشتغلي بإبرة 5. ده شكل الغرزة اهو، تالي كده اوضح اهو. صفوف العواميد فوق بعض زي ما هي، وتكرار السطور زي ما انتوا شايفين كده. لسه هدخل اللون ده، دخلت اللون الاول والتاني اهو بالشكل ده. بصوا دول ال3 الوان اللي انا هشتغل بيهم الكوفيه. تمام. هوصل للطول المناسب للكوفيه وهنرجع نشتغل الخطوه اللي جايه مع بعض. وصلت الكوفيه للمقاس اللي انا محتاجاه. انا وصلتها 2 متر بالظبط. بصوا ده شكل الغرزه، بصوا جميله ازاي ومتناسقه. تمام. انا بدلت طبعا الالوان، انا وزعت الالوان بالشكل ده، اللون الكشمير وبعدين رمادي اوف وايت، ورجعت تاني للكشمير والاوف وايت والرمادي اهو، وبعدين قفلت الكوفيه باللون اللي انا بدأت بيه. تمام. هنا في طريقتين ممكن تقفلي بيهم الكوفيه. ممكن تقفليها انفينيتي بالشكل ده وهتوصلي وانتي شغاله هتتقفل انفينيتي. ممكن كمان ان انتي تسيبيها من غير شراشيب، هيكون شكلها كويس جدا زي ما انتوا شايفين، طريه ازاي وانسيابيه جدا. ممكن تتلبس من غير شراشيب مفيش اي مشكله. والحل الثالث ان احنا هنركب الشراشيب. انا هركب الشراشيب من اللونين اللي اتبقوا، هركب كل جنب لون. انا حباها تكون كده، هيكون شكلها ان شاء الله ظريف. هنشوف بس الاول الوزن بتاعها قبل ما نركب الشراشيب. هنطبقها كده ونوزنها، وبعدين هنركب الشراشيب وننضف الخيوط ونشوف الشكل النهائي. بالظبط اخدت
236 جرام. هنركب بقى الشراشيب. هتقيسي الشراشيب على اي حاجة عندك وهتقصيها بالمقاس اللي انت عايزاه. ركبت الشراشيب للكوفية ونضفت الخيوط. بصوا ده الشكل. انا ركبت كل جنب بلون من الخيوط الباقية بالشكل ده. انا استعملت 3 انواع من الخيوط. استعملت برنسيس سوفتي وهيمالايا افريداي وهيمالايا افريداي سوبر لوكس. العرض بتاع الكوفية 30 سنتي وطولها 2 متر من غير الشراشيب. نشوف دلوقتي هي اخدت خيط قد ايه. هي كانت اخده من غير الشراشيب 236 جرام. احنا دلوقتي ركبنا الشراشيب، اخدت 260 جرام بالظبط، يعني حوالي 30 جرام لخيط الشراشيب بس. اتمنى ان شاء الله ان الكوفيه تكون عجبتكم وان الشرح يكون سهل بالنسبه لكم. استنى طبعا رايكم في التعليقات، ولو عجبكم الفيديو دوسوا لايك، واللي بيشوفني لاول مره وما عملش اشتراك يدوس على كلمه اشتراك او سبسكرايب الموجوده تحت الفيديو، وكمان يفعل الجرس علشان يوصلوا كل جديد من الفيديوهات اللي بتنزل على القناه. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته.